يقول؟ هلا هلا بابا، شلونك؟ شلونك عمي، شو اخبارك؟ من انت سيف؟ سيف اني. اي هلا بالورده، هلا. احب طمني على صحتك هواية. الحمد لله والشكر عمي. الحمد لله. انا اريد اسالك سؤال، انت ريالي برشلوني؟ لان اعرفك تحب الطوبه. انا ريالي. بعض من جماعتنا يعني. اي ريالي. زين استاذ حميد. اي عندي سؤال، اريد افتهم شنو موضوع يعني الهيوه هسه بالاغاني كلها هيوه صارت، ليش؟ ايقاع الهيوه يعني. والله ايقاع الهيوه موجود عندنا، احنا كنا نغني يعني احنا قبل نسمع اغانيكم مقسوم الرمبه. عندنا اغنية مثل الهيوه ليش اتذكرها؟ تخلص عبالي حبك يا غالي ما جاء على بالي تنساني تالي زاد. تذكرها؟ هو اتذكرها اي، بس هو شنو استاذ حميد انتم قبل كان مجموعة كبيرة من الاغاني وكنا نغنيها احنا. صح، هو انتم قبل كنتوا تنوعون بالايقاعات، هسه دا اسمعه اني كشاب كل ايقاع هوا، يا اغنية قاعد تنزل ايقاعها هوا. لو تدري شبابنا امكانيتهم هاي. يعني هو تحية لشبابنا، بس يعني ليش مو مثلكم دي؟ هو.